بعرف قلت لكم يلا فاينلي بلش ماي شانل ونزلت فيديو وحماس وكل شي وما رجعت عملت ولا فيديو بجانيوري. I know ولا ما عم بعطي حالي حجج، بس انه يعني كان عندي كتير درس بجانيوري للجامعة، وقلت انه يلا بعمل هيدا الفيديو هيك بجبر حالي نظم وقتي، بس ما زبطت. Can we just take a moment to appreciate the beautiful work made by my friend Paul Khouri? Thank you, Paul, for this intro. So today I am super happy and excited عن هيدا الفيديو صراحة. I've been thinking إنه شو في أعمل كفيرست يوتيوب فيديو، وأجتني فكرة إنه هيك نحن قاعدين عن كونفينمون، إنه واي نوت خبركم عن كل الفيرتشوال تورز اللي عم بينعملوا أونلاين. بلبنان في كذا موزي وجاليري قرروا يعملوا هيدي الطريقة كرمال أول شي نحن نقدر يكون عنا أكسي للإكسبوزيسيون تبعيتهم عبر الأونلاين، وكمان كرمال هن يضلوا ان كونتاكت مع الببليك تبعهم. اوكي؟ So let's get started. اول شي لازم تعرفوه بهيدا الفيديو كل الانفورماسيون اللي عم بحكي عنهم جايبتهم من 4 سيت ان فيت. اول واحد لاجندا كولتوريل، الثاني لاكتيفيتي، بعدين في لانستيتو فرونسي ولوريون لو جور. ان فيت هول ال4 بلاتفورم انا كتير بشجعكم تروحوا دايما تطلعوا شو عم بينزلوا، لانه هن كتير بينزلوا اشياء عم بتصير بالبلد دو نيفو ارتستيك اي كولتوريل، وهيك فوالا. اول تور رح نحكي عنها اليوم هي من فيلا عودة. سيت اون اكسبوزيسيون اسمها لار بليسي، كانت عم تنعمل بفيلا عودة قبل الكونفينمون، ولانه صار في كونفينمون قرروا يعملوا منها فيرتشوال تور. واحد من الافانتاج تبع الاونلاين انه الاكسبوزيسيون اللي المفروض تكون كتير صغيرة على مدى كتير صغير هلا بتقدر تمتد على فترة أكبر. دونك هيدي الإكسبوزيسيون عندكم لأول جانفيي تبع سنة الجاي لتقدروا تحضروها، دونك عندكم تقريبا سنة. سو بليز ما عندكم حاجة تقولوا ما عندي وقت، ما عندي 5 minutes تفوت شوف شوي هيك باي كيوريوزيتي شو في بقلب هالإكسبو. باي ذا واي رح حطلكم بلان دو ليان بالديسكريبشن بوكس لتقدروا تفوتوا تكبسوا على اللينك ودغري توصلوا على الإكسبوزيسيون اللي عم بحكي عنهم. اوكي؟ So please check the description box. So تخبركم شو عن هيدي الاكسبوزيسيون، هي مربوطة بالانفجار تبع 4 آب. ان فيت انه مثل ما بتعرفوا في كتير اشياء تأذت من ورا هيدا الانفجار، من بيناتهم الفيل تبع الآغ. ففي كتير دي بانتور و دي سكولتور انأذوا من هيدا الانفجار، من ازاز، من انه وقعوا على الارض، من انه تكسروا. So يلي عمل الاكسبوزيسيون قرر يجمع هولي انه ابارت من هولي الاوفر يلي تأذوا من ورا الانفجار، بلوس كمان جاب des œuvres et des peintures qui ont été inspirées من هيدا l'événement، لانه il y a plein d'artistes qui ont parlé de l'explosion. قرر يجمعهم كلهم بهيدي التور. الحلو بهيدي التور انه في ان كوتي ارتستيك et théâtral كتير حلو. déjà il y a un jeu de lumière, donc on peut très bien voir les œuvres انه محطوطين بطريقة كتير كلير، فيكم تكبسوا عليهم، تقربوا عليهم، ترجعوا زوم اريير، فيكم تكبسوا عليهم بيطلع لكم ديسكريبشن عنها وعن يلي عملها، وهيك اتس فيري انا سي تري بيان في. بلوس عندكم ان باراليل فيكم هيدي اوبشن تحطوا ميوزيك انتو عم تعملوا الفيزيت. هيدي الميوزيك معمولة من دي ارتيست ليباني، سو هيدا كمان بلوس بنحب نشجع اللبنانية. وكمان في ان كوتي ليتيرير بهيدي الاكسبوزيسيون باسكو شاك اوفر اي اكومباني دان بوام. هيدا شي كتير حلو. فعندكم à la fois du lyrisme, du théâtre et de l'art ensemble. Donc moi j'adore. أنا كتير بشجعكم تشوفوا هيدا الإكسبو لأنه c'est très bien fait et c'est très bien organisé. تاني إكسبوزيسيون حنحكي عنها اليوم هي إفيمير، انعملت بمرب خايل بمحل اسمه بيت. Cette fois c'est une exposition de photos et la photographe اسمها Marie-Noël Fatal qui est à la fois photographe ou كمان elle travaille dans la communication. Donc كمان هيدا التور بتمتد لسنة الجاي، دونك عندكم تقريبا سنة لتقدروا تحضروها. جو بونس هيدي نفس الشركة اللي عملت لي دو تور، بس anyway check it حتى لو عندكم سنة.
تخبركم شوي عن ماري نويل فاتال. En fait, c'est une artiste qui a publié en 2017 son premier livre. C'est un livre de photographie اسمه بيروت Footsteps. بقلبه بتحط دي فوتو هي اخدتهم عن بيروت بهدف انه تترك اثر من هيدي المنطقة. الكتاب تبعها موجود بأنطوان اذا بدكم تشتروه، حقه 60,000 which انا بلاقي منه كتير غالي. اول شي comparing لun livre de photo ce n'est pas trop cher. Deuxièmement انه comparing la situation بلبنان 60,000 بعده مقبول. anyway ححطلكن اللينك تبع الكتاب تبعها بالديسكريبشن بوكس هيك اذا عبالكم تطلعوا اكتر. بالاكسبوزيشن تبعيتها كمان بتحكي عن بيروت. في صور اخدتهم هي عن المنطقة، عن مرمخايل، عن الجميزة وعن العالم هونيك. دونك سيبو كمان نرجع نشوف كل هالاشياء اللي بركي هلا منا بقى موجودة. الحلو كمان بهيدي الاكسبوزيشن انه كمان في كتير ديتيلز. يعني اول شي فيكم تكبسوا على الصورة اللي بدكم تشوفوها بيطلع لكم الصورة. vous pouvez faire zoom avant zoom arrière plus في description عن كل صورة وهي كتير أصلاً active على انستغرام. تالت exposition حنحكي عنها اليوم هي une exposition individuelle هالمرة. donc on présente un artiste et on montre toutes ses œuvres تقريباً ou bien une sélection. l'artiste تبع هيدي الاكسبوزيشن هو توم يونغ. انعملت بسوفر اوتيل اكيد اون لين، يعني كمان فيكم تحضروا التور. بفتكر في كتير منكم بيعرفوا توم يونغ، هو كتير انشهر بوقت الثورة لانه عمل بلان دو بانتور وهيك فيكم تفوتوا تشوفوا هيز انستغرام. هالمرة هيدي الاكسبوزيشن ما بتمتد على سنة مثل هودوك، بس عندكم جوسكو 30 افريل لتشوفوها ومن بعدها خلص بفتكر بيشيلوها من الانترنت. إذا بدي أحكي عن توم يونغ je dirais que أول شي que c'est un artiste عايش بين لبنان وبين لندن، دونك دايما بيتنقل بين الاثنين. en fait c'est un architecte à la base، مشان هيك كتير بيعطي أهمية للضوء وللسبيس بقلب سي بانتور. دايما في une importance لهول الدو أشياء اللي بجرب يفرجيهم. Il y a plusieurs thèmes فينا نرجع نشوفهم dans les peintures de Tom Young اللي هن souvenirs d'enfance ou l'amnésie collective. هلا إذا بدي أترجم هيدا الشي بالعربي بقول إنه بيرجع لذكريات الطفولة، إنه بيحكي عن الذكريات تبع طفولتنا. peut-être que c'est parfois des souvenirs مخبيين بدنا نرجع لطفولتنا لنتذكرهم. والأمنيزي كولكتيف فينا نقول إنه هي كأنه مجتمع أو جروب عالم نسيوا إيفنت صار بحياتهم. هو en fait c'est un truc beaucoup plus compliqué que ça. في أحكي عنه إذا بدكم بفيديو لأنه بلبنان نحنا صار معنا une amnésie collective. دونك قولوا إذا عبالكم أن نخبر هيدا الشي بفيديو. الحلو بهيدي الإكسبوزيشن هو أول شي الأوتيل، لأنه هو مطرح كتير حلو. en fait c'est un hôtel متروك بيعملوا فيه هلا أعراس وإيفنتات وإكسبوزيشن دو بانتور. واي نوت؟ هلا سي انتريسون نسأل حالنا انه ليش نقوا هيدا الاوتيل كرمال يفرجوا دي اكسبوزيشن دو توم يونغ. انه pourquoi cet hôtel؟ اكيد لانه يا دي ليان بيناتهم، في اشياء كتير سيميلير بيناتهم. بشجعكم صراحه تسالوا حالكم هول الاسئله. هلا اذا بدكم تعرفوا اكثر عن توم يونغ رح احط لكم بالديسكريبشن بوكس اللينك على الويب سايت تبعه، لانه في كتير اشياء. اخر اكسبوزيشن حنحكي عنها اليوم هي Uncover. c'est une exposition de photographie انعملت من الفوتوغراف جوزيف عبدو. صراحة ما بعرف لأيمتى عندكم لتشوفوا هيدي الإكسبو، ما لقيت الانفورميشن أونلاين دونك ما بعرف. جوزيف عبدو est un artiste libanais. c'est un photographe et quand même c'est un vidéaste. عايش فترة بأبو ظبي، ووقت أجى على لبنان فتح guest house. en fait بقلب الجاست هاوس تبعه عنده أوضة وين بيحط فيه سي فوتو ويل اكسبوز سي فوتو. دونك الحلو انه اذا رحتوا على هيدا الجاست هاوس فيكم كمان تشوفوا الاكسبوزيشن تبعيته. Uncover c'est une exposition de 26 photos et le sujet c'est le corps, donc le nu. هلا جوزيف عبدو n'a pas une approche sexualisante du corps مثل ما منشوف عادة. بالعكس il essaye de montrer autre chose. déjà par le fait انه نقى 4 corps de femmes كتير different من شو منشوف بالماجازينز. donc pour plus représenter les corps et pour montrer
la beauté aussi de tous les corps en fait. Toutes les photos sont en noir et blanc. عندكن هيدا الديفيكولتي تعرفوا انه هيدا اي بارت من البودي يلي محطوطة بقلب الصورة انه تجربوا تحذروا في هيدا الاسبري دو ديكوفيرت يعني dans les photos وكتير حلوين صراحة. j'encourage vivement à le voir donc كمان رح احطلكن اللينك بالديسكريبشن بوكس. وهيك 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 سارة شكرا وهيك وهيك وهيك. A few moments later. وهيك بننهي الفيديو اليوم. ان شاء الله تكونوا حبيتوا. بليز اذا بدكم تشجعوني سبسكرايب حطوا لايك وقولوا لي بالكومنت سكشن اذا حبيتوا هيدا التايب اوف فيديوز. اذا عندكم any suggestions I'm open to suggestions. باي.